السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحشتوني كتير جدا جدا. من الفيديو اللي فات ودلوقتي هعمل معاكم طريقة عمل المخلل البلدي السريع. يعني بعد 3 ايام بالظبط هتاكلي منهم. عندي هنا 2 كيلو جزر وكيلو لفت، وعندي نص كيلو فلفل سبايسي. اي نوع انت عايزاه مخلل مشكل، إن كان متوفر عندك خيار، لفت، الفلفل، جزر، والقرنبيط. انا بصراحة ما جبتش قرنبيط، انا عملت خيار مخلل، وعملت خيار وفلفل وجزر. وعايزاكم ان شاء الله كده باذن الله كل سنة وانتم طيبين، يا رب يعم علينا الخير والسلامة والصحة، وكل سنة وانتم طيبين ورمضان كريم. وعايزاكم تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، وما تنسوش تدعوا لموتنا موتى المسلمين وابويا وامي بالرحمه وبالتعليق. ويا رب بتعليقك الحلو ودعوه ليا، وكل سنه وانتم طيبين. هنا عندي اللفت. بشيل بس الجذر بتاعه، اللي هي الشراشيب دي كده، بس اللون الموف ده او البنفسجي ده بسيبه. بس بشيل الشراشيب اللي هي الجذر ده، الشعيرات دي، والعصيان دي بتتخلل. بس انا هحط الجذر بس، هو اللي هقطعه، الراس بس اللي تحت دي. وعايزه تقطعي، عندك قطاعه بتقطعي بيها، او تقطعي بس بتخليه محمل، لان اللفت بيدوب بسرعه، فانت تخليه القطعه محمله معاكي. ويا رب كل حاجه اقدمها تنول اعجابكم. عندي هنا كيلو لفت، و2 كيلو جزر، ونص كيلو فلفل سبايسي، ونص كيلو خيار. هنا عندي قطاعة، هنا ممكن تقطعيه رفيع كده بالسكينة، بس يكون محمل يعني حوالي وعندي القطاعة هنا دي المقشرة فيها ناحية قطاعة كويسة جدا، بتعملي بيها كذا حاجة. يعني فيها مبشرة وفيها قطاعة وفيها مقشرة ومبشرة كمان، ممكن تبشري بيها الجبن. كده خلصت كمية اللفت اللي عندي. وعندي هنا نص كيلو خيار قطعته حسب الكمية اللي انت عايزاها وحسب احتياجاتك، بس لان الحاجات ديت بتدوب بسرعة وبتتخلل معانا بسرعة، الخيار اللفت الجزر، فما باخدش وقت. يعني انا كمان اتأخرت كمان في التخليل، كان المفروض اعمله كمان من اسبوعين. يلا الحمد لله على كل شيء. كده هقطع الخيار حسب ما انت عايزه تقطعيه، بس تخليها القطعه محمله حوالي، العرض بتاعها حوالي سنتي، يعني ما تقلش عن كده، لان الخيار بيدوب بسرعه ويتخلل معاكي يعني يومين وبيستوي وبيبقى ما شاء الله كويس. عندي فلفل سبايسي، ممكن تقطعيه او ممكن تسيبيه سليم. والجزر نفس الحكايه، قشرته وغسلته كويس. كده هقطع باقي الكمية واركن كل اللي انا قطعه على جنب. الجزر عندي 2 كيلو، بتقطعي اللي هي بتجيبي الجزر اللي هو في المتوسط، ما تجيبيش الكبير قوي، بيبقى في الحجم ده، وتقشريه او تعمليه بالشوكة، تغسليه كويس وبالشوكة كده وتعمليه بالطول. انا هنا قشرته وهوريك تقطعيه كذا تقطيع. يعني انت عايزة تقطعيه كده، تجيبيها على نصين وتقطعيها كده بزاوية، دي تقطيعة. ممكن تقطعيه كمان فينجر او صوابع، ممكن تقطعيه كمان بالقطاعة زي ما انا هوريك ازاي انا قطعته. وانا عجبتني التقطيعة بصراحة بتاعت القطاعة، كان جميلة جدا وشكلها جميل. بس بتعمليها يعني حوالي نفس الحكاية ويبقى كله حجم واحد. بس اللفت والخيار بيبقى ايه عريض شوية عشان ما يدوبش معاكي. هنا الجزرية الرفيعة بعملها كلها سليم، ممكن تعمليه كده بزاوية كده زي وردات وتجيبيها نصين، او تسيبيها سليمة، او تقطعيه صوابع فينجر، كذا تقطيع. وتدعموني بلايك وبدعوة كويسة، ويا رب كل حاجة اقدمها تنول اعجابكم. وما تنسونوش في الايام الجميلة دي، وما تنسوش موتانا موتى المسلمين، ان ربنا يغفر لهم ويرحمهم ويرحم موتانا موتى المسلمين. وكل سنة وانتم طيبين.
كده خلصت كمية الجزر. بص التقطيع شكلها جميل ازاي بالقطاعة، عجبتني. كده هعبيهم في البرطمان. عندي ان كان عندك اللي هو البرطمان ازاز او برطمان اللي هو البلاستيك، اي نوع انت بتفضليه والمتوفر عندك والمتاح. بص التقطيعة جميلة ازاي. وبعدين كده هعبيه في البرطمان. ممكن كمان لو انت مستعجله، لو انت عاملاه بدري، كل حاجه بتملحيها وتسيبيها بالملح الخشن وتسيبيه كده. هفضي اضيف الباقي، اضيف الفلفل واضيف الجزر، ضفت الجزر وهضيف الخيار واضيف اللفت واقلبهم كلهم مع بعض. ممكن لو انت يعني انت ايه، لو عايزه تعمليه بدري شويه، ممكن الخيار والجزر واللفت تضيفي له ملح خشن وتسيبيه حوالي ساعتين، وبعد كده تشطفيه وتنقعيه لغايه ما يدبل بينصر العصاره بتاعته. بعد كده تشطفيه وتعمليه في البرطمان وتعملي له المحلول الملحي بتاعه. كده هعمل المحلول الملحي بتاعه. كده خلصت وهقلبهم تقريبا كلهم كده مع بعض. ممكن تمكسيهم مع بعض الاول. انا الاول ضفت الجزر وبعدين قعدت الف فيهم كده البرطمان داير ما يدور لغايه ما عمل معايا. ما تنسينيش وتدعميني بلايك، واللايك ما باخدش حاجه ودعوه كويسه. ويا رب يا رب كل حاجه اقدمها تنول اعجابكم. الملح كل لتر ميه بياخد 5 معالق ملح. يعني المحلول الملحي بياخد حوالي 100 جرام او 120 جرام. بس لازم تزودي الملح. وعصرت ليمونتين. الليمون ممكن تضيفي فنجان ليمون او نص كوبايه ليمون. وعندي كمون وكزبره ناشفه اللي هي مطحونه، كمون وفلفل اسود. الحاجات دي بتدي نكهه. وعندي عصرت هنا الليمون. انا ما ضفتش خل لان الخل هيدوب معايا اللفته. هنا عندي فلفل بابريكا، فلفل اسود، بابريكا، كمون وكزبره، بيدي نكهه وطعم جميل. ونسيت كمان اقول لكم على التركه اللي انا نسيتها كمان. ضفت لهم حوالي 3 فصوص توم. كان المفروض اضيفهم مع المحلول. هنا هضيف، انا عملت حوالي 2 لتر او 3 لتر. ضفت لهم ملح حوالي 15 معلقه ملح، يعني 300 جرام. وممكن تزودي الملح زيادة بحيث ان المخلل ما يدوبش معاكي ويدبل. وبعدين لازم تزودي الملح لان الملح مادة حافظة. لو ما زودتيش الملح وقللتيه المخلل هيتهري منك ويدبل. وعندي هنا معلقتين هريسة الشطة اللي انا عاملاها بتوم وملح وزيت. وكده عملت معاكم احلى مخلل مشكل لرمضان. يعني هتجيبي قد ما يكملش حاجه، ما يعملش الكميه اللي تيجي تشتريها هيوفر معاكي. طبق صغير ما ياكلش طفل هيعمل معاكي 10 جنيه. انت عملتي برطمان يقضيكي طول شهر رمضان ما كملش 20 جنيه معاكي. هنا كملت الكميه وضفت لها المحلول الملحي وزودت كمان. ما تنسوش. وضفت 3 فصوص توم، ده بيدي نكهة وطعم وريحة للمخلل. انا ما ضفتش خل عشان الخل بيدوب بيهري اللفت والخيار. وما تنسلوش بدعوة كويسة. ونورتوني وحشتوني كتير جدا جدا من الفيديو اللي فات. ويا رب كل حاجة اقدمها تنول اعجابكم. وكده خلصت معاكم احلى مخلل. هو متاخر شويه بس ان شاء الله يعني. وضفت على الوش هنا زيت. وممكن لو في عندك حاجه تقيله تغطيه وتكتمي الغطا. عندي محكوم كويس فانا غطيته كويس. لو الغطا مش محكوم عندك ممكن تغطيه بعازل بلاستيك او كيس تلاجة بتحطيه على الغطا بحيث ما يدخلوش هوا عشان ما يجلوش يعني ما يبصش معاكي. وكده كل سنة وانتم طيبين. واحلى مخلل مشكل في رمضان في مطبخ قناة شيزان تاج الدين.
يا رب نول اعجابكم، ويا رب كل حاجة اقدمها تنول اعجابكم، وان شاء الله ان شاء الله اشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. وما تنسونيش وتدعموني باللايك. اللايك ما باخدش معاكم حاجة، لما نرفع الفيديو بلايك بتعلي بس لينك الفيديو بحيث الكل يشوفه ويظهر كتير. وكل سنة وانتم طيبين، اشوفكم ان شاء الله فيديو جديد في مطبخ شيزان تاج الدين مع احلى مخلل مشكل بلدي. وان شاء الله باذن الله نعمل وصفات جديدة وباذن الله تنول اعجابكم. ومع الف سلامة، يا رب نول اعجابكم في كل حاجة اقدمها. وهو التوم نسيت اضيفه، فقلت ايه اضيفه في الاخر، لان التوم بيدي نكهة وطعم كويس جدا مع التوابل. ف يا رب يا رب كل حاجة اقدمها تنول اعجابكم. مع الف سلامة، واشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. مع الف سلامة.